السلام عليكم. اليوم سوف نتكلم عن هذا المشكل. هذا الهزاز الكهربائي لا يطرق. التأكد من أن المكبس يدور. إذن المشكلة ميكانيكية. تابعوا معنا مراحل التفكيك. تم فحص اليي المطاطي وكل شيء كان جيد. هذه القطعة بقيت عالقة حتى تم إخراجها بالمطرقة، وهي سبب المشكل كما هو ملاحظ. الفرق بين الجديدة والقديمة. كان معكم جراج العمارة، والسلام عليكم.